بسم الله الرحمن الرحيم. معانا فيديو بيقول تسبب في وفاة 300 طفل. بيقول منظمة الصحة العالمية بتحذر من دواء السعال منتشر في بعض الدول، ومنظمة الصحة العالمية قالت ان تسبب هذا الدواء في وفاة العديد من الأطفال حول العالم، ووصل عدد الوفيات إلى 300 طفل. وحذرت منظومة الصحة العالمية منه، وبتحاول اتخاذ إجراءات فورية لعدم استخدامه وحجبه من الأسواق. وأضاف إن المنظمة حذرت من استخدام الدواء في زامبيا وأندونيسيا وأوزبكستان. وأكد التقرير الصادر من المنظمة وفاة 300 طفل العام الماضي بسبب تناول هذا الدواء، وأغلبهم أقل من 5 سنوات. وتابع أن الدواء المتاح في تلك الدول يحتوي على مادة تعتبر كيميائية سامة، لافتا إلى أن هذا الدواء ورد إلى تلك الدول من الهند، لكنها قامت باختباره ولم تجد تلك المادة التي أعلنت عنها منظمة الصحة العالمية، بينما التحقيق أسفر عن أن التلوث تسبب في وجود هذه المادة، وأن تلك الأدوية ليست موجودة في مصر. الحمد لله، بيقولوا ان الأدوية دي مش موجودة في مصر، وأن منظمة الصحة العالمية أعلنت اسم البلدان المنتشر بها هذا الدواء اللي احنا قلنا عليهم. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله.